واحد السيد كان سميتو المختار. المختار هاد السيد هذا كبر، ما خدم ما ردم، وما كان تيبغي خدمة، ما كان تيبغي ردمه، وما كان تيبغي حتى حاجة. هو كل شارب غادي تيدور، مبرزط بواه مبرزط مو مبرزط عائلتهم، دوروا معايا ما دوروا معايا. واحد السيد يدير معايا غيخدم، واحد السيد غيدير معايا هذا. وشوية شوية لقى واحد الطريق بقى كيدوز منها هي في الممنوعات، ولا تيخربق في الممنوعات. شي شراب ممنوع تيبيعو، دبر شي كيف تيبيعو، مرة هو تيبيع الحشيش، مرة هو تيزور شي حاجة في التزوير. وهذا الشيء كله جاب ليه الحبس، داخل خارج داخل خارج داخل خارج، شبع حبس. وهكاك بديك الحباسات ديالو، ديك الموتيفات ديالو، تعارف مع واحد خيتي وتزوج بها، وتعارف مع خوها، تعارف مع خوها وتزوج بها. خوها واحد خينا عنده triporteur، تيخدم triporteur، حتى هو مدوز شي شوية الحبس، ولكن شي شوية. وتعارف معاه، تعارف معاه، وبدا تلاقيهم الممنوعات، تلاقيهم الشراب، تلاقيهم يتمو الحشيش، تلاقيهم تخربيق. تتعرف معاه مزيان، ولا يدخل عندهم للدار، هو يشوف واحد اختو، حتى هي ديك اختو بحال خوها، قال لي هاد البنت بغيتها، بغيت نتزوج بها وكذا وكذا وكذا. تزوج بها وسكن معاهم، الاخر عنده اتساع، وسماها مراته وبقى ساكن معاهم تما. واش تيدير؟ تيخربق. وغادي ندبر على راسي، غادي نترزق الله، وغادي يترزق الله. شنو يترزق الله؟ ها هو مع شي واحد تيبيع الشراب تيعاونو، ها هو مع شي واحد تيبيع الحشيش، ها هو دبر شي حاجة، ها هو قلب وشقلب في شي حوايج مسروقين. ها هو نهار تيشد تيمشي للحبس. هذيك المرات الجديدة حتى هي تعلمت القفه وتعلمت الحبس وتعلمت القفه وتعلمت الحبس. انا وقت اللي كانوا القفاف، اما دابا بقات قفة، اما الحمد. قالوا اللي تشد ياكل باكل الحبس صافي، لا اللي عندهم شي فلوس يعطيوها لدارهم باش يشري شي تخربيقه لداخل. بقات القفه، دات لهم القفه، جابت لهم القفه، الحمد لله. تحدات وزيرت نيت الحبسيه هذيك، وبقات مرتو متابعاه من اللور. وهكاك بداك الشيء اللي فيه ولدات معاه، وبداك الشيء اللي فيه ولدات معاه الثاني. لا لي لا، وباقي جالس مع نسابو، وباقي داك نسيبو مول الموتور قابل عليه. من تيدخل الحبس يتكلف ليه بالدراري، من تيخرج من الحبس تيتقادو عاوتاني على الشريبه وتيوري شي تحرميات، تيخرجوا يضربوا هذا، يديروا هذا، يسرقوا هذه، يفعلوا هذه، يخرقوا هذه. بقى غادي على هذا الشيء هذا، وهذا الشيء ما مخرجوش. واحد المرة دخل واحد العامين ديال الحبس، دخل في شي affaire ديال سرقه البهائم، ودخل الحبس وخرج. ديك العامين شوية هلكاتو، ما بقاش بحال ديك 6 شهور 7 شهور اللي كانت. ونسيبو شوية دار فيه، بقى تيقول لي اه صاحبي دابا جوج ولاد وعايش معايا، خصك تهز مرتك تبعد مني وهذا وكذا، وانا عييت منك وكذا وكذا وكذا. ناض طاحت عليه واحد الفكرة جابها من الحبس، قال داك نسيبو شوف تبعني تبعني، كاين واحد المشروع غنديروه، مشروع ماشي مشروع، فكرة جاتها من الحبس وفيها الحبة فيها الفلوس، ديك الهضرة ديالهم. سيبو تا هو اتفاق كان تيهضروا على هذه القضية في الشراب، في الشراب تيكونوا السكير تيهضروا كلشي ساهل وكلشي معقول وكلشي تيكذب وكلشي تيفتخر، وراك عارف. الله يحفظنا ويحفظكم من الشراب ومن صحابو. على اين؟ قال لي اش غدير؟ وريني اش غدير. قال لي خصني شي فلوس، خصني شي فلوس. قال لي علاش؟ قال لي غنجيب 10 غرام ديال الكوكايين. 10 غرام كوكايين؟ قال لي ايه. غرام ديال الكوكايين تيدير ما بين 300 درهم 500 درهم حسب النوعية ديال الكوكايين. الكيلو ديال الكوكايين تيقد يدير حتى 40 مليون 30 مليون حسب، مخير 50 مليون كيلو. وبعض الناس دابا تيتفرجوا فيا تيعرفوا الكوكايين، وبعض الناس ما تيعرفوش كوكايين. الكوكايين هي واحد الغبرة، drogue مخدر من المخدرات، الحمد لله ما عندناش في المغرب، حنا عندنا شوية الكيف اللهم لك الحمد. 100,000 سبسي يكمي الواحد وما يمشيش يشري غرام ديال الكوكايين. كوكايين تيجي من دوك الدول الاسيوية ودوك الدول الامريكية اللاتينية ودوك المساخيط الوالدين كولومبيا وداك الشيء. تيجي الكوكايين تيدخل، ما كانش عندنا، ولكن ولا تيدخل ولا تيتسركل من هنا لهنا. وزاد شهر شوية، نهار البوليس شدوا واحد في المغرب، لقاو في الشواطئ ديال البحر الكوكايين، خرجوا البحر شي 6 طون ديال الكوكايين وشدوا ال bateau، باقي عاقل على ذاك ال bateau سميتو دوانه، شدوه ودخلوه، كان جابوه هنا لقنيطره حطوه، تشد هنا في قنيطره. هو اللي رمى، كان خسر، كان واحد القصة تما، كان خسر ذاك ال bateau، خسر في البحر، ومن خسرو بقى ال bateau ما بقاش يزيد لهم، بقى جارو ال bateau مجرور مع المواج، وخا تيديروا لك l'ancre ما تشداتش لهم. شافوا قالوا هذا ال motif اللي عندنا، حيدوا لهم الكوكين، رماه وخرج هنايا، ودخلوه هما المرصد ديال قنيطره. ودابا ندير على هذه حلقه، دخلوا باش يصاوبوا ذاك ال bateau، جابوا الله البوليس ديال القنيطره، وخا الكوكايين هبط بعيد، هبط في مولاي وسلام في النواحي القنيطره البحر. البوليس ديال القنيطره دخل ذاك ال bateau تما، ومن دخل مشاو تيقلبوا تيبحثوا كذا كذا، شوفوا الوراق ديال مواليه، وما حصلوا دوك مواليه، عرفوا بان ذاك الكوكايين اللي خرج ديالهم. وباش عرفوهم دابا نجبد لكم في واحد الحلقة ان شاء الله قادمة من بعد، نقول لكم واحد الحلقة ديال الكوكايين. وتنشر ذاك الكوكايين، وخا جمعوه البوليس شي كيلوات دازوا لهاد الجي ولا هاد الجي، شي واحد لقى شي كيلو هنا شي كيلو هنا، وبقاو تيجيو دوك البزناسات مال الكوكايين تيقلبوا عليه هنايا، شكون اللي عنده باش يشريو من عنده. حصلوا بزاف الناس اللي خلاو عندهم داك الكوكايين، حصلوا الناس اللي شراوه، كانت وقع فيها واحد الضجة كبيره، ولكن في الاخر المخزن هو اللي انتصر. المهم هذا الكوكايين بغيت نقول للناس اللي تيتصنتوا ليا، هذا الكوكايين راه ماشي بحال الحشيش وماشي بحال الكيف. الكيف يقد الواحد يكمل الكيف واحد المرة ولا جوج ولا 10 ويقد يبعد منه. الكارو يقد يتقطع، الكارو تيكمي 12 عام 13 عام ويقد يمرض واحد المرة ويبعد منه. الحشيش يقد الواحد يكميه ملي كان تيكون شاب يقد يتزوج يبعد منه، ولا يكون كاع مجوج تيكميه ويقد واحد النهار ما يبقاش ياخذو، يدير الزعامه شوية الزعامه يحيدو. الكوكايين ما تيتحيدش. الكوكايين لا بدا فيه الواحد ومشى حتى بدا فيه 3 4 المرات ولا مدمن، والله لا رجع marche arrière. والمصيبة ديال الكوكايين لم تبلى به الواحد، الله يحفظ، يكون شاب مع دارهم، راه تيدير لعائلتهم faillite، لانه باش يجيب الجرام ديال الكوكايين يجيبو ب 30000 فرانك، ذاك النوع الرخيص 6000 ريال، 30000 فرانك 300 درهم. الا مشى تجاب في النهار خصو باش يدير باش يشم ولا باش يدق 300 درهم في النهار. كاين اللي خلاه على دارهم بعدهم حوايجهم، كانوا عائلة اغنياء وخرجوا عليهم ولادهم اغنياء، وخرجوا عليهم ولادهم متبلاو بالكوكايين، خرجوا عليهم اقسم بالله. كاين شوف من تسمع قتل باه قتل مو حرق دارهم كذا، عرف الكوكايين. راه باش يقول لك الحشيش قتل باه ولا هذا قليل، ولا الكيف قتل باه قليل، ولا سكران قتل الوالد حرق دارهم قليل، ولا دار شي مصيبة كبيرة قليل. كوكايين يديرها. الا بانوا ليه الفلوس في الدار ومشى باش يهزهم، وجاو والدي حصلوه راه يقد يخرج فيهم يهزمو تيبقى يضرب. في ايطاليا وفي روسيا في الدول، فرنسا، في الدول اللي عندها المافيا، الحمد لله حنا ما عندناش مافيا، اللي عندهم ديك العصابات المنظمة اللي تنسمعوهم ديما وتنعرفوهم، راكم تتعرفوهم، اللي عندهم العصابات المنظمة، مافيا ولا غير مافيا. ولا الا بغاو يقتلوا شي واحد خصهم واحد تيقتل، خصهم un tueur، خصهم واحد قتال تيقتل، تيجيبوا دوك اللي مبلي بالكوكايين، تيجيبوه تيعرفوا محتاج الكوكايين مبلي وغير تيسعى وما عندوش فلوس ومبلي، تيجيبوه تيقول ها الكوكايين ها الفردي، غنعطيوك هذا الكوكايين، شوف شحال ها هي نص كيلو ولا رابعه ديال الكوكايين، بغيتيها؟ ذوق كوكايين، تيشوف كوكايين مزيان، ها الفردي فلان، تيمشي عند واحد طون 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 تيقتلو. والناس اللي خدامين في الخارج، الناس ديال الناس العمال ديالنا في الخارج والجاليه المغربية في الخارج اللي تعيشين هادشي في ايطاليا وعاشوا في فرنسا، تيشوفوا تسمعوا عليه وما يقولوا لي هاد الهضرة واش تنقولها صح ولا لا. اليوم les tueurs اللي ولاو تيقتلوا ما بقاوش في الفلوس، ما بقاوش يجيبوا واحد يعطوه 50 مليون ويقول يقتل فلان ولا كذا، دوك العصابات لا، تيجيبوا غير اللي مبلي بالغبره، دوك هما الغبرة تيعطيوه يدير لهم اللي بغاو، يحرق يقتل يدير يصوتي فوق الحيط يدير اللي بغاو، مصيبة كحلة. الله يحفظنا من هذا الكوكايين. ولكن الحمد لله المغرب راد بالو مع المخدر هذا، راد بالو معاه، وراكم تشوفوا المحكمة والله وشد شي واحد ما عنده غير باش comédien، غير باش يشم في نهار 10 سنين. شتي اللي تشم عنده الكوكايين في المغرب 10 سنين الحبس، شتي لقاو عنده قد هكا ديال الكوكايين قد هكا في جيبو 10 سنين الحبس. اما اللي لقاوه تيبيع راه ما كاين غير 20 عام 30 عام، والديوانه تتنزل عليه والمخزن تنزل عليه بغرامات فيها مليار، 2 مليار، 3 مليار. ما كاينش الرحمة في الغبرة عندنا في المغرب، ما كاينش الرحمة. اللي تيتشد بالكوكايين ولا عليه الكوكايين تيطير. والحمد لله البوليس ولا ال gendarmes عندهم تعليمات صارمة. تيكون كوكايين تيتعاملوا البوليس والمدنيين والعسكريين والمخابرات. نقول لكم هنا كلشي تيتعامل يشوف واحد النقطة فيها الكوكايين، كلشي تيجري لها، كلشي تيجري لها وتطير وتتحيد، حيت تنعرفوا هنا اش تيسبب. نقدو نتساهلوا، ماشي نتسامحوا، نتساهلوا مع الكيف، نقدو نتساهلوا مع الحشيش ونقولوا عطيوه 4 شهور، عطاو عام، عطاو عامين. اذا كان تيتاجر شي تجارة قليله ولا حنا تنهضروا اللي تيديروا ديك التجارة ديال الدولية، ديك التجارة الدولية، وهذوك ما كاين غير 10 20 عام والملاير ديال راكم تعرفوها، تتعرفوها. يتشد على كمية الحشيش تيضربوه ب 15 عام، 20 عام، 6 المليار، 4 المليار، 250 مليون. اما الكوكايين يتشد عنده طرف شوية شوية د الغبرة، يتشد وتقدم محكمة 10 سنين، الحمد لله. قليل اللي تيخرج ب 6 سنين، 5 سنين، قليل. وخاص يكون هذا الحكم مزيان، خصو يتزاد، لان الكوكايين خطر خطر خطر. هاد صاحبنا تنهضروا عليه دابا، هاد السي المخنتر، لما خرج من الحبس جا عند نسيبو، قال نسيبو شوفه الايام الزينة جاية، راه الفكرة عندي، اراني عندك شي فلوس، طلع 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 طلع، سربيني سربيني، نجيبو 10 غرام ديال الكوكايين. الاخر ما عرف والو من بورتو نسيبو، وهذا كوكايين شنو مزيان فيه الفلوس. اودي قال لي عطيني غير نعطيك شي فلوس. لا نعطيك انا، ماشي ما نعطيكش، عندي شي بركة. واش ضامنو؟ قال لي واش تعرف فيا صاحبي، واش تعرف فيا، اش تعرف فيه؟ هو دابا دخل الحبس وخارج، هو ما يهزو. دابا هاد الهضرة تنقولها انا بحال هكا، تقول شكون قال لك السي خراز شكون هضر معاك في هذا الموضوع؟ هضر معاه هكا، هما بجوج في الحبس. لما انا جبت القضية هذه اللي تخدمت هنا في القنيطره، وخدم فيها السي بن صالح ضابط الشرطة ممتاز، وخدم فيها السي الليموري عبد الرحيم ضابط ممتاز، بلا ما نذكروا المسؤول الكبير، لان الان اليوم راه مسؤول كبير في واحد المدينة، نخليوه حتى دار لي واحد الحلقات بوحدو. هادو جوج خدموا فيها وهما شهود على ما اقول، نحدوا انا كل حلقة نقول الناس اللي كانوا فيها، الناس اللي قالوا لي. وجبتها لما خديتها من السيد وشفت المسطره ديالها، هضرت مع الناس في السجن، كانوا في السجن معاهم، يقول لك المخنتر، وانا عاودك علاش قال لي في السجن، ويعاودوا لي مساجد. انا بقيت تنبحث على مصادر، وهذا الشيء علاش درت 3 الحلقات في السيمانة، باش قال لي الوقت نقلب على المصادر، باش ما نبقاوش ندخلوا في الهضرة ديال شي وحدين ماشي كاينه وما كاينش القضية غير قال، وانا ماشي مهم ندير القضية ما يستفاد منها، اما القضية نصدها لك والله عمري نقول شي حاجة، استغفر الله، نقول شي حاجة كذوب غنخرجوا منها شي فائدة، راه كان على اين. وقال لي واش في هذا السيد، هو عرفتي نعتوه ليا ونعتوه ليا ونعتوه ليا، قال السي خراز واش عرفتي شكون هو؟ فلان. عرفتي نسيبو هو فلان، عرفوه تعرف نسيبو مول الموتور تنعرفوه، واحد المخرميز تا هو كنت نعرفو واش كنت خدام triporteur كارو شراب. السي خراز مسكين راه في الحبس. وجلس معاه قال لي كنا مشى لك لا خرج معايا شي فلوس عطاهم ليه، عطاه مسكين شي 400,000 فرانك، وقال لي سير توكل على الله. اخر غبر واحد غبرة مشى تيقلب هنا وهنا ومشى للدار البيضاء. مشى للدار البيضاء بقى تيقلب. وتعرف نقول لكم واحد القضية، المجرم تيلقى المجرم. مثلا هذا مشى يقلب على موالي الكوكايين، راه تيلقاهم في ساعة، هاد المجرم مع مجرم، حتى هو تيسول في غير المجرم يسول عليه في الحبس وشكون اللي عندكم وكذا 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 وكذا. حتى في الحبس قال لي واحد الخير بغيتي سير عند فلان في الدار البيضاء. والبوليس شوية المجرمين لقاوه شوية تيضربوا عليه تماره، اما المجرم تيعرف بلاصة المجرم. مشى للدار البيضاء تيقلب حسب الهضرة اللي خرج من الحبس، هو تلقى واحد خينه هو يبيع ليه 10 غرام، قال له هاي ساهله خير مخنطر، بغيت شي حويجه انا موجود. وديك هما الكوكايين ما عندهمش دار ولا عندهم قهوة لا والو، عارف راسهم العقوبة صعيبة، les rendez-vous ديال الخلا ويبدلوا في ديك الكارت ديال التليفون، عطاه سميه بدا يدير سميه اخرى، تيبغوش يتعرفوا وتيحسوا واخا هكاك. هو يجيب ديك 10 غرام ديال الكوكايين وجابها لنسيبو، قال لي هاي شوف هاي شتي، ونسيبو تيشوف قال لك triporteur سميت هذه كوكايين، شحال كيلو؟ شحال الغرام؟ غرام 6000 ريال، غلا من الذهب. فاطمة فاطمة اجي تشوف. جات فاطمة قال انت اشنا هي هذيك؟ دقيق لا دار الكوكايين، شحال غرام؟ 6000 ريال. هي واش غنخرجوا منه؟ قال انا نفرجك فاطمة، انا غنفرجك، راجلك راجل، انا راجل. مشى سيدي جاب لك واحد 5 كيلو ديال السكر glacé. وجاب داك الطالك ديال الدراري تيديروا هنا، داك البوربو، تقول البوربو ديال الدراري، وخلط داك الشيء ونسيبو تيشوف باش يتعلم زعما الحرفه. في الحبس يقول لي: فاش كنتي تخدم داك الشيء كنت نشوف فيك. قال لك: قلبتو لك على وجهك. تيشوف وخلط داك الشيء بريصاه بريصاه، تيقادو بالحديده، تيحط فوطه والحديده تيبريسيه، تصاوب 5 كيلو مقول هكا ديال مربعات، تيعبروها بالميزان، كيلو في الوحده، كيلو كيلو، باش ما تصيدوش. هما عندهم واحد العلامة جابها من الحبس، تدار في الكوكايين، طابع ديال الكوكايين، زعما راه هذه راه مزيانه. انا ما تنبغيش نقول السميات، عارف ذاك الطابع اش كاتبين فيه. بصح طريفه، لك واحد الطابع قادو وشو طبعوها. قال لي: شوف، عرفتي شنو هي هذه؟ هاد 5 كيلو ديال اش؟ قال لي: ديال السكر. قال لي: انت ما بقاش تقول السكر، هذا الكوكايين، صافي ولات كوكايين، وهاد 10 غرام خليها لينا، هذه échantillon، وانا غنمشي ندبر على الشاري وتدخل سوق راسك. ويقول لي ال reporter: وبشحال دابا غنبيعوا الكيلو هذا الكوكايين هذا؟ قال لي: 50 مليون. 50 مليون. قلت لك شتي هذه 50 مليون الكيلو، 50 مليون في 50 مليون 100 مليون، و100 مليون هي شحال؟ هي 200 مليون، و50 كيلو هي 250 مليون. فويطيمات ها تشوف، غتبيعو ب 50. فويطيمات مسكين عليها الدين وداخله بديك زاكوره وداخله في مسلفه من عند مول الحانوت. فويطيمه باقي عليها واحد شي فلوس ديال القفه اللي كانت تدي لي تتسالى عليها ام الحاجة اللي في الدوره. سمعت 250 مليون، قالت صافي هذه هي الربحه. مشى هو سيدي وخبر واحد ال5 ايام هو يجي للدار. مشى هو يقول نسيبو: لقيت الشاري. قال لي: بصح؟ قلت لك لقيت الشاري. هز واحد كيلو من ديك السلعه، في الليل غادي نتلاقاو معاه. هزو داك باركا، هزو داك الكيلو، شدوا واحد القنت ديال الكيلو هنا هنا وكبوا فيه الكوكايين وسدوه، حيت الكوكايين تغطى بالبلاستيك، ومشاو عند داك خينا. تلاقى بهم في الخلا، بقاو السلام عليكم السلام، هو ونسيبو. نسيبو تابعو من رشد كازا. قال لي: اسمع اخويا، انا السلعة راه ماشي ديالي، هي راه ديال نسيبي، هو اللي لقى على جنب البحر وربعناه منها وبقى منا هادشي هاو، لان شي وحدين ما خدموش معنا رجال، ما بغيناش نكملوا معاهم العمليه. دابا جيتي مرحبا بك. ها هو نسيبي هو اللي جابها، سواتي اللي بالطاقيه انا لقيتها. قال لي: وذوق نهضر معنا. الاخر دارها، قال لي: ها انت، الله يرحم بك ما تخسرش لنا السلعه، حل من هنا، حل من تما. هز واحد شوية اخر بلاي بكوكايين وبيع شري، داقها، سم، دار فمو. قال لي: انا معك، شحال الكيلو؟ قال لي: 50 مليون. هذه راه الاولى، هذه راه اللي خرج ال bateau، خرج لازم البحر، نسيب خداها ودور مع شي وحدين كانوا معاه، حب باش ندور معاهم، مشاو في حالهم وكذا كذا. قال لي: 50 مليون بزاف، ما نعطيكش 50 مليون. قال لي: شوف، الا كنتي غتاخذ كيلو 50 مليون، ولا كنتي غتاخذ 5 كيلو هنا نخدموا معاك رجال 30 مليون. الاخر قال لي: لا، انا ناخذ 50 كيلو، 5 كيلو انا نعطيكم 25 مليون الكيلو، 25 مليون لكل كيلو، فلوس نجيب لكم حب. يقول لي الاخر: لا. قال لك داك سيبو غادي نغزوز مع خود سيبوكم. قالوا لي ونسيبو مسكين تابعهم النور، كون قالوا غير 12 مليون ندفع، تينغزو، تقول سير بينا خذ. قال لي من الاخر: اش كاين اش كاين؟ اتفقوا على الوقت، اتفقوا على السلعة غتجي كامله، اتفقوا، صافي اتفقنا، ها عهد الله ها عهد الله. مشاو، السيد دار معاهم الوقت، هزوا السلعه، مشى مع نسيبو. نسيبو قال لك محرف واحد الزرواطه لتحت، زعما هذاك الخفر l'escorte غيمشي معاه، قابلو هازو هنا وغادي هو وياه طرف طرف، والاخر ذاك بوك المختار قدام دوز حبس، زعما تيقول له كون راجل يلا. مشى معاه في triporteur، هذاك صايق والاخر جالس حداه، والسلاح حاطينها اللور، حط على شي خناشي، زعما غيقول من غيجيبها واحد خينا، داكشي ديال الافلام. وصلوا عند السيد، السلام عليكم السلام. الاخر وقف واحد الطوموبيل لهي وجا عندهم، قالوا لي: جيب وحدك. قال لي: بوحدي. هو هبط عندهم، قال لهم: فين السلعه؟ قال لي: فين الفلوس؟ قال: ما الفلوس. هو جبد لهم الشكاره، حلوا مع الظلمه، هذا نسيب شعل البريكه، هما شدوا فلوس. قال لي: فلوسكم كاملة هنايا، ها هي خمسة خمسه. انا قيدتها، كنت نحسب. 125 مليون، 25 مليون الكيلو مضروبة في 5، 125 مليون. قال لي حسبوها دابا وعطيوني السلعة. الاخر قال جبد لي السلعة، واجبد لي السلعة من اللور، حطوط هذا خوشها كيلو، جوج، ثلاثة، شدها. هذاك ولد الحرام ذاك المختار قال لك حدي غير هو جبد كيلو، قال لك ها انت ارى باكية من تما، هو عارف الباكيه اللي فيها الكوكايين، جبدها ويقول لك ها انت جبد، ها انت لا خذ، ماشي تقول لك انا بينك échantillon. الاخر جبد شاد ليه من البلاصة اللي دخل فيها ديك 10 غرام، جا معاه فيها. الاخر دارها، قال لي صافي سي ولا الدار لي. ويقول الاخر ما عرفتيني ما عرفتك. قال لي الاخر بقى تعيط، انا معيط عليك، انا نجي عندكم كان شي حاجه. قال لي كذا كذا، سير الله يعاونك. والاخر مزروب، الاخر زيك الكوكايين مشى تيجري في الطوموبيل وزاد. والاخر قال نسيب دور دور دور، بقى غادي بالموتور غادي. يلاه تيقول لي طلع اللور شد ال sac، طلع اللور. قال لك تيقول لي طلع اللور، طلع الاخر شد ال sac اللور. فين ما تيجيو شي بوليس يدوزو من شي جهة، قال لك ما وصل، فين ما تبانوا شي وحدين واقفين في شي زنقه تيدوروا جهة اخرى، خايفين توصلوا للدار هما يدخلوها. دخلوا الفلوس. تيقول لي ما تبعني حد، تيقول لي ما تبعني حد. تيقول لي اش دارك في المخيطين، راجل ولا ماشي راجل؟ تيقول ها مختار انت راجل. قال لك تيتباوسوا. وفاطمة فين مشات هذه؟ فاطمة تعالي. يدخل فاطمة، قال لها تتحقريني وتقول لي من دخلتي الحبس ما نجيش عندك، تقول لي تيسالك زاكوره الدين ودايره ديك دارت ودايره كذا كذا، ديما تيسالوك. وريها وريها. انا الاخر قال لها خوها، قال لها شوفي ها ويلي، ويقول لها ياك خذي ديالك هذا مليون، خذي. خدا المليون، قال لي خبي داكشي، خبوا داكشي، دخلوه، دخل تحت واحد الماريو سدوا عليه، قال لي خبي داكشي. قال نسيبو اش كاين دابا، خصنا دابا نهضروا واش غنديروا بهاد الفلوس. قال لي وانت تعرف. قال لي بعدا، قال لي انا خصني موتور جديد triporteur، 125 مليون تاع triporteur شو تسقع. قال الاخر لا، الكوات هادو في الحبس تيعاودوا المساجد، كانت تيعاودوا لهم اش وقع، لان في الحبس بعض المرات تيشدوا شي وحدين خلى جريمة كبيرة، تيكون بيناتهم شوية، تيشدوا في قشابه وواحد تيقشب على الاخر، وداك المختار تيقشب على نسيبو، تيقول المسخوط والدين كليم تنشريك، تيقول لي غنبدل لك الموتور، قال لي غنشريك pick-up جديدة غدوز ال permis، تيقول لي ما قالش ماشي شغلك، كلشي على الفلوس، قرا ولا ما تقراش. الاخرى شاده فلوس، تتقول لي ما البلاد حيد عليا غادين، حيد عليا غادين. ما يجلسوا جلسوا. قال لي شوف خلي دابا الفلوس، ما تهضرش على الفلوس، جمعي انت ذاك المليون دخليه، تنجلسوا ونفكروا غندوزو من la banque ولا نخليهم هنا ولا نخليهم هنا ولا نخليهم هنا، وجيب لينا جيب لنا بعدا شرب. ناض قال لي انا جاي دابا، شد triporteur نسيب فلوسو، فلوسو جيبو. مشى جاب لك الكفتة وجاب لك كان مسكين شي 8000 ريال، 10000 ريال، طباو ديك الليلة وجاب الشراب وجاب غادي يعيدوا يديروا العيد. بقاو تيشربوا هو وياه. قال لي شوف مازال عندي سكر glacé، سكر glacé مازال غنجيب 10 غرام اخرى وها السكر glacé، وغنجيب واحد اخر يشري ولا عليك. هذا جبتو من فاس، غنجيبو من تطوان، نجيب من طنجه. كان معايا في الحبس شي وحدين وراوني شي وحدين بياع وشرايه، خلي داك السكر glacé تما. فاطمة خصني تبقى تعاونيني في هاد السكر glacé، قالت لي نعاونك كاش جالسة تندير. بداو يشربوا بداو يبلانيو، ويقول لي جبد بعدا ديك الفلوس تشوفوها هذا. قال لي هي جبد جبد، هما يجبدوا الفلوس، شوف فلوس. قال لي ويلي هادي ماشي فلوس، فلوس مزوره، او انا مزوره. قال لي مزوره صح، اي شوف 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 4000 تطلق الزروقيه، شوف ولقاو الفلوس مزوره ومعيقه، ماشي غير مزوره، فلوس مع استغفر الله مسخطه. انا ضحكني القصة والله ضحكني، يمكن ما قرات المسطره تعاودوا لي الاخوان. قال لي مزوره، قال لي مزوره. قال لك بقى تعيط على فاطمة، فاطمة هاري داك المليون ناري، وعلاش بغيتو عطيتوه ليا؟ هاري المليون. فاطمة كانت جالسة في واحد البيت خدامه تشوف ذيك الوراق وتدور فيهم، قالت لهم يخليو لي الزروقيه هنا في يدي، ما الفلوس كان جات يخليو الزروقيه. هي تتخمم بغات تخلص دارت وغتخلص هذا وغتشري شي جوج دباج ديال المبروم، دم مبروم، وغتشري شي صباط يكون صباط شوية عالي، هي كانت تلبس مسكينه غير ديك ال sabot. فاطمة كلشي هزولها في الماء، قال لها هذاك المليون هاري، علاش لا عطيتو لي؟ اودي هاري المليون هاريتي هاري هاري حتى نشوف كي نديرو ليه، هاري راه ماشي فلوس هذيك ولاد الحرام، شوف عطاونا. ونسيب مسكين صافي تيهز عينو تيبان هذاك الموتور هي في المرح، ذاك الموتور مدقدق، عرف انه كاين لا pick-up لا محزنون. المخيطين بقى تيقول ما ولد الحرام كذب علينا، خلوضنا ولد الحرام ياك. دابا هذوك تخلطوا في الفلوس، والاخر تا مشى تيجري الطوموبيل فرحان ب5 كيلو الكوكايين ما دا حتى حاجة. والمختار بدا تيخمم وهو نسيبو، قال له دابا زعما ما عندنا كي ندوزو هادي، ها انت راه باين هادي بحال هادي، ها هي 4000 ريال هادي عيقبل واحد والله ما يعقبل له نديوها. قال لي شوف واش غدير، انت خدمتي في السواق وخدمتي كنتي تتبيع وتشري في الخضرة وكنتي تتبيع وتشري في البهايم، كاين ولا لا؟ تولي نسيبو كل سوق ندوزو شوية ديال الفلوس، عباد الله بيع وشرا، غادي ندوزو الفلوس ندوروها في السوق، نخلصوا واحد نعطيوه 4000 ريال، هذا اللي عنده الصحن ندو ليه فلوس. قال لي الاخرى شتي هاد القضية اللي قالت ليه على حسابي، يلا غدا السوق نصبح السوق الصباح، ارى لي شي حاجة نديها معاه. قال لي دي معاك 2 مليون، هز 2 مليون كمدها خشاها في جيبو. قال لي الصباح غنوض، الصباح ناض مع النبوري وموالف تيمشي الصباح، ناض مع النبوري شد طريق للسوق. وكان ذاك النهار كما تيعاودوا لا غدا غيصبح السوق ديال المدينة ديال القنيطره، هو مشي للسوق، مشى للسوق بقى تيدور مع الصباح بكري، مشى لواحد القهوة، طالب القهوة الكياط اللي في السوق، مشى تما القهوة وجلس، حيت ما تيتجمعوا دوك السواقه في السوق هما اللي تيفطروا، عاد تيسخن السوق كما تيقولوا، السوق سخن عاد تيبقاو يبيعوا ويشريو، حتى هو بقى تيتسد السوق يتحرك، تحرك السوق مع ديك 5 الصباح 6 الصباح، هو خدام تيفطر، فطر مزيان، هو يدير واحد الغلطة، بان ليه السفنج، لا واحد تيبيع السفنج، هو يعيط على داك الدري اللي خدام ديك القهوة، قال لي اجي اجي جيب لي واحد نص كيلو ديال السفنج. هو يجبد ديك الفلوس هكا حلها وجبد منها 4000 ريال، قال لي جيب الاخر تيشوف، شوف عنده بزاف الفلوس، جيب لي نص كيلو ديال السفنج. الاخر مشى يجيب لي شي كيلو ديال السفنج، مشى عند داك السفناج، داك السفناج مطاور، شد 4000 قال لي منين جاتك هذه؟ قال داك الدري عطا لي راه في كاس في القيطون، هذاك مجلبه. قال لي عطاك هاد 4000؟ عطاك هاد 4000 ولا جبتي انت مع شي واحد؟ عطا لي راه عنده باكية قد ودي 4000، جبدها من الوسط. ايه باقي عنده منها بزاف. قال لي عنده باكية وجبدها من وسط فلوس، انا باس عليه. قال لي ما كاين باس، طور داك السفناج وما عندي ما نسال داك السفناج. الاخر مشى قال لي شوف شتي باب السوق واحد fourgonnette واقفة تما، دوك الدراري اللي واقفين في الباب عرفتيهم؟ قال ليه سير عندهم قول لهم يجيو عندي راهم تيعرفوني، قول لهم راه السفناج قال لكم اجيو عنده واحد عنده فلوس مزوره. جاو دوك، مشى الاخر قال البوليس، جاو البوليس قال لي معتقين راه عنده فلوس مزوره. جاو قال لي وري فين هو؟ قال لي راه هو. جاو البوليس عنده وقفوا عليه، السلام عليكم السلام بوليس اخويا. قال لي مرحبا مرحبا بالمخزن، حنا ولاد المخزن، la carte ديالك ها هي، اش تخدم؟ انا التجارة ديال السوق، تنبيع ونشري. فاش تتبيع وتشري؟ كل شيء، الخضرة البهائم كل شيء، ايه بيع شري. عندك شي فلوس تما؟ هاد 4000 هادي عطيتها للسفناج، اجي الدري هذا عطاك 4000، اجي لك جيب السفنج، اجي السفناج جابها لك الدري عطاها لي ورديت لي الصرف، راه داك الصرف اللي عطاك السيد ديال الفلوس. ايه مرحبا، ايوا عندك شي فلوس شي 4000 اخرين؟ نعم عندك شي 4000 تما، جبد غير جبد، غير جبد. هو الاخر ما لقى كيدير ويجبد الفلوس كاملة، شافوها مزوره. منين جاتك الفلوس؟ ديال نسيبي. شكون؟ نسيبي المختار هو اللي عطاك. ولاش عطاك؟ قال لي سير دير بيعه وشريه. مختار هذا مصوبها بيديه، هذه راه مصوبها الفلوس. الله العالم ما عطاني المختار، قال لي سير بيع وشري. شحال عطاك؟ كل 2 مليون، 2 مليون عطاك المختار تبيع وتشري. وفاش غتبيع وتشري دابا؟ نبيع ونشري الحاجة اللي كتب الله نبيع ونشري. يلا معنا هزو دور الشرطة القضائية، هنا فين تكلف جوج ضباط تيتكلنا، سي ليموري ضابط ممتاز وسي بن صالح ضابط ممتاز، تكلفوا بهذه القضية مع الرئيس ديالهم، تكلفوا بهذه القضية وبدا البحث. عطاهم السيد قال هاكو اخويا السيد تما الشرطة القضائية كملوا معاه. شدوا الشرطة القضائية قالوا يلا دينا عند با المختار. قال لي واخا، قال لي ساكن معايا في الدار، ساكن معاك يلا. ضربوه على الصباح داوه، دقوا على با المختار يلا ناض تيتسنى نسيبو غيصرف 2 مليون باش يعطيه عاوتاني 2 مليون، يصرف 2 مليون يعطيه 2 مليون، غادي يبيع داك السكر glacé غادي يجيب، عنده خطه في راسو ديال المعلمين. جابوه دقوا عليه، هو يحل. انا سي مختار، قال اهلا اخوان لاباس، انا اجي معنا، عارفين المختار، عارفين المجرم. داو لي ال menottes، دخلوا مع الدار. هذه دارك هي سيدي، دار نسيبي، دار نسيبك فين؟ هذه مراتك هي. غادي نقلبوا الدار. قلبوا الدار وبيلقاو ال sac فيه الفلوس اللي اخذها من عند داك البزنس اللي كذب عليه. لقاو طحين، هذاك السكر glacé، يا ربي مقاد مصوب. جمعوا داك الشيء كله. قال لي منين جاك هادشي؟ قال ما ودي واحد خينا ما دارت لنا في الخوا، هاد خينا درت غير السكر glacé وبعتوا ليه. هي ودابا كنتي غتصاوب واحد اخر شاطك هذا قاعد تما. يلاه هاد الفلوس هو اللي جاب. يلاه داو la PJ، داو la PJ. قال عاودينا من الاول ابا كي وقع. قال لي ما نظرت في الخوا وما بقى ما يعطي الله، وراك عارفني انا عييت بالحبس، الصراحة عييت بالحبس، والفلوس عندك البزناسه، وقلت لهم ما نضرب البزناسه نيت بعدا نكذب عليهم، ومشيت شريت واحد 10 غرام ديال كوكايين. منين شريتيها؟ عند واحد خينا في الدار البيضاء تعرفوا، وتنتصل بها انايا، ما كاين باس. دابا خلي الفلوس هنايا نبداو مول الكوكايين. قال لي الزود داو الدار البيضاء، اتصلوا بالسيد ديال الكوكايين، تيهضر معاه هو في التليفون: اجي راه خصني واحد 10 غرام اخرى، كي داير انت الدري لاباس؟ كذا كذا. رغم الاحتياط كله اللي دار داك البزنس، كيما عاودوا الاخوان، داك الاحتياطات اللي دار ديال تلاقاو ليه وتيبدل ليه المحطه، اجينا، لا لا شوف وصل عليا هنا، وصل عليا هنا، والاخر مخلينو غادي الدراري محزمين، غادي واحد مجموعة ماشي جوج، غادي مجموعة ديال المحزمين وطالقينو طالقينو باش الاخر شافوا من بعد الاخر ما يدي ما يجي، حتى الوقت اللي وقف معاه في واحد الجرده، وقف معاه قال لي 10 غرام. جاو الدراري شدوه، داو دخينا للدار وقلبوه، لقاو عنده كوكايين، عنده شي غرامات باقيين عنده، هزوهم الكوكايين جابوه معاه. رغم هذيك الطحرمي ديال ديك خينا، داك الشيء اللعب اللي لعب طويلة باش يشدوه، لعب لعب لعب، لانه ما تقش وبغى تيزور الاخر، تيقول اجي هنا وتيبدل المحطة هنا، اجي هنا اجي هنا. والدراري عارفين ديك اللعبه، الحمد لله البوليس وعايخين ديك اللعبه، تيديروا هذوك البزناسه، ومشاو مع ديك الخطة وطاح وجابوه. جابوه جلسوا معاه: انت جبتي 10 غرام ديال الكوكا، عطيتها لهذا ديال هنا في المحطه معاك، وهذيك الغبرة اللي حداك منين جبتيها؟ او حسيت تيجيبها لنا واحد السيد مرة مره، تيجيبوها دوك الناس تيبيعوا داك الجمله، راهم ما تيبانوش بزاف وكذا وكذا وكذا. قال لي ما كاين باس، ما بغيتيش تجبد صاحبك ولا ما عرفتيش شي ولا معك التليفون ديالو ما والو، تحملها انت اللي بعتي لهذا، ماشي شغلنا. قول لعبوا معاك انه ما بغاش، ما عرفش، ماشي ما بغاش، ما عرفش كيفاش يجيب لهم داك اللي باع عليه، la quantité الكبيرة اللي باع عليه. الاخر عندهم احراميات كبيرة تا هما، الاخر ما عرفش، ولكن هو عرفوا مول triporteur. صيدوا النسيب وجابوا وقالوا المخيط زيد كمل العمليه. اش قلتي؟ ها هو جا الكوكايين، حنا جبنا السيد، وذاك اللي عطيتيه ليه، ذاك اللي عطاه ليه عارفوا المختار، عارفوا من نمر التليفون، عارفوا تلاقى معاه في الخلا، عارفوا تبع هو وياه في الخلا، ولكن تيعيط ما بقاش تيجاوب، ولكن بقى مبحوث عليه من خلال الاوصاف ديالو كامله، عنده كذا طاطا طاطا هذه راكب طاطا طاطا. الاخر ما جابش رقم ديال السيارة باش غيتشد، معليش هذيك هضره اخرى. بقى بوك المختار، ذاك البزنس راه حاصل بلا ما نهضروا عليه. بقى المختار هو ونسيبو جالسين تيتلاجوا بعضياتهم وسط ال commissariat. تيقول لي خليني خويا موطوري انا، انت بغيت نمشي بيكوب، انا كاع اش دار شي بيكوب، جيب لي كوكايين ولا ما سميت بو الكوكايين، انا تعرف شي كوكايين انا؟ وتيقول له انت اللي غادي ب2 مليون السوق، انت حرايفي، انت تقول لي اعطيني 2 مليون، تحل انت تحل 2 مليون، انا فلوس مزوره. مشى فيها بزنس، ما هضروش عليه، ديك البيع الشرعي ديال المخدرات. مشى فيها المختار، مشى فيها نسيبو، خلاو فاطمة في الدار، راه جالسة في الدار. تيقول لي نسيبو شكون اللي غيجيب القفه؟ غيجيب لك فاطمه؟ وفاطمة اللي كنعطيها باش تجيب القفه، شكون اللي غيعطي فاطمة تجيب القفه؟ غتبقى دير دار باش تجيبها لنا، شكون اللي غيعطيها؟ خلاها المراة فاطمة مسكينه وهي تتحلم دوك الاحلام، ملي شدت داك المليون تتحلم: نشري واحد جوج زبال ديال المبروم وندير شي سلسلة ديال الذهب ونضمها، من بعد ذلك تيكون عندي موجودة ونخلص عليا كذا. ما خلصت، ما دارت مضمه فاطمه، ما دارت تزفته. هي اللي تزوجت ذاك مسخوط الوالدين، زوجها خوها نيت، ها هو مسخوط تبع السخطه، دخل على هذا الراجل مسكين عنده triporteur، زوج ليه اختو، ولدها ولا خدام عليه ولا غادي بيه الحبس. وتقدموا بجوج. وتحكموا كل واحد فيهم هما البزنس 15 عام ديال الحبس. علاش؟ نقول لك واحد القضية. شتي كون مثلا شد شي واحد تيقول لواحد غنبيع الكوكايين وجاب ليه غير الطحين باعوا ليه وتشد يمشي للحبس كانه كوكايين. شي واحد غيبيع الحشيش هو ماشي حشيش، غير دار بانه غيبيع الحشيش ومشى صاب غير الحنة وداك الشيء، وجا واحد تشد بهذاك تيروجو تيبيعو وتشد داك ما بعت ليه غير الحنة يمشي للحبس، يمشي للحبس. شي واحد يسرق شي بسطام من شي مرا والبسطام ما فيه حتى ريال، يقلبوا ما لقاو فيه والو، والبوس يقول ما لقاو فيه والو، يمشي للحبس. الفعل هو اللي تيهمنا حنا. ترويج المخدرات هي ترويج المخدرات. بقى شي واحد يقول لا كون شدو جابو دخين غير لقى غير الطحين، اما يلقى غير السكر في غير شوية ديال الغرامات، لا والو، محسوبة عليه. مخدرات يروج المخدرات، وعندهم ترويج ديك العملة مزيفة وتداول العملة المزيفه، بغا يطلقوها في البلاد. وكما قلنا العملة المزيفه الفلوس مزورين فيهم 10 سنين و15 عام و20 عام وفيهم 30 عام وفيهم مؤبد وفيهم الاعدام. الفلوس مزوره فيها حتى الاعدام وفيها المؤبد اذا هي قاست ولا خلل في الميزانية ديال الدولة ولا بانت فيها حتى الاعدام، نسبت شي مشكل كبير على الصعيد الوطني وعلى الصعيد المحلي فيها 10 سنين و20 عام و30 عام. هما ما خداوش ديك العملة، خداوها مزوره واخا تتبقى متابعين بالمخدرات. محاولات التداول ديالها، محاولة او تداولها ديك 4000 ريال اللي عطاه داولها، بدا تيخرجها الحبس. شي شغلنا بقات تكون مزوره. الواحد ما يقرب لا المخدر حقيقي ولا المخدر مزور، ما يقرب لا العملة مزوره، ما يتداولها، ما يعطيها، ما يجيبها. وقلتها واحد المرة، المواطن الحر اللي تيبغي بلادو au moment تبان عمله مزوره ديك الساعة يشكي. كاينش عطا لي وحده في الحانوت شتها مزوره، ماشي نقول له الشريف هذه راه شتها مزوره، لا ناخذها من عنده ونقول له انا جاي عند البوليس عندي عمله مزوره، ها هو عندي واحد هنا في المحل، الا خد نخرج مع مراه هو مول فيستا مول كذا مول كذا مول كذا، راه اللي تيدور عمله مزوره ما تيدورش وحده، راه عنده بزاف في جيبو وتترك البلاد. هضرنا اليوم على العملة المزورة اش تدير، وهضرنا على الكوكايين والمصائب ديالو، الثمن ديالو بيتو للمواطنين واش تيدير، راه كارثة داك الكوكايين، كارثة. كاع دوك المخدرات الصلبة اللي تجينا من برا راها كارثة، راها مصيبة. لا هو لا l'opium لا LSD لا داك الكينات اللي ولاو دابا تيدوروا راه مصيبة. كينه تدير 100 درهم 200 درهم تيديرها الواحد ما تيبقى تيحماق صافي تيسالي. شكون الضحايا؟ العائلة. شكون الضحايا؟ المجتمع. ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم من الكوكايين. واللي مواطن بغى بلادو الخير يسم في شي واحد اللي حد يبيع كوكايين ولا تيروجوا ولا ديوروا في البلاد وشي واحد تيستعملوا، راه خير مع الله هو الاول، وعاد مع العباد نعلم به المخزن، نعلم به. راه لا واحد جا دور كوكايين في حومه يخرج على حومه كلها، يخرج عليها كلها. راه يولي الدري يبيع لحمو باش يشري كوكايين، وانا قلت لكم تيمشيو يقتلوا باش ياخذ dose ديال الكوكايين تيمشي يقتل عليها، راه هادشي خطير. والعمله المزورة راه تطيح الدولة، تدير مشكل في البلاد. حنا هضرنا عليها دابا، ما تيهمناش دوك جوج مساخيط مشاو ب 15 عام الحبس، يمشيو حتى 100,000 براسهم نعاونهم، داروا جريمة مشاو على الحبس، لا هما لا داك البزنس، لانهم بجوجهم تيسيئوا العام المجتمع وبجوجهم ما صالحينش للمجتمع بثلاثة بهم. غنقولوا لا داك مول triporteur زيرو نسيبو، القانون لا يحمي المغفل، ما نحميكش شكون المغفل. جا لك نسيبك دوخ قال كوكايين الفلوس كذا كذا وتبعتيه، ماشي شغلنا، واش انت ما عرفتيش ومسكين معليش، كاينش معليش، دخلتي في التخربيقه وقلتي انت غتزورها وقلتي غدير وغدير وغدير وغدير. القانون لا يحمي المغفل، دوخك ولا ما دوخكش ولا هو اللي دار ولا وانا كنت معاه ولا كذا، ما كاينش. تكوين عصابة اجراميه، هادو راه تكوين عصابة اجراميه، عصابة اجراميه مكونة من مول البزنس اللي حضر وهذا، والاخر راه بقى recherché، داك اللي جاب لهم داكشي recherché، تيبقى recherché، وبالاوصاف يتسد وبالاوصاف يتقع عليه القبض. بديك السيارة يعرفوها نوع جولف كحلة كذا كذا، يسوق واحد كذا كذا، بهذاك تيتعرف وتيتصيد. الحمد لله ديما تيطيحوا، ديما تيطيحوا. وكما قلنا الدولة راه ما تتحملش ولا العدالة ولا المخزن. نقول لك انا القضاء راه القانون ديالنا في البلاد، القانون مسطر فيه، اللي قرب الكوكين قرب هذا راه ما كاين غير الشحط. دوز قدك سمه تشاف عنده 10 سنين عاد غرامة. لان تيعرفوا بانه هذاك السيد اللي تيولي مدمن راه تيولي فيه كاع، يقد يدير كاع المصائب اللي خلق الله، راه يقد يهجم على، يقتل مو، يقتل اختو، يقد، استغفر الله، يدير شي حاجة حشمت نقولها في حق خواتاتو، في حق اهلو، يقد يدير شي حوايج خايبين خايبين خايبين. اما السرقة ما نهضروش عليها، اما لما خسر الفلوس ما نهضروش عليهم، هذا خايب بزاف. الله يحفظنا ويحفظ ولادكم من هذا الشيء هذا. والى حلقة قادمة ان شاء الله، وشكرا جزيلا على التتبع.